السلام عليكم ومرحبا بكم في الدرس الاخر ديال RDM اسونسيال. حنا في هاد لا فورماسيون كنا ديجا شفنا لي زيفور اكسترن، لي فورس و لي مومون، تعلمنا كيفاش نحسبوهم. ابري شفنا لي رياكسيون دابوي، تعلمنا كيفاش كنحسبوهم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا اخر حاجه اللي هي لي زيفور انترن. غادي نتعلموا كيفاش نحسبوهم، وابري نشوفوا كيفاش كيتطراسا الدياغرام. بعدا نعرفوا شنو هما لي زيفور انترن. اشنا هما اش كيعنيو؟ مثلا واحد كيدير لا ميسكولاسيون، هاد ليكزارسيس كنسميوه ديفلوبي كوشي. هاد ليكزارسيس كنخدمو به الصدر. هو كيهز بيديه وكيهز الفوق، يديه بحال دي زابوي كيهز الفوق واحد ستركتور، ولكن اش كيتبدل عنده في الصدر لداخل. دونك تما كيدار واحد ليفور انترن. كمثال بحال هاد الستركتور عندنا هابطه عليها واحد لا فورس. هذيك لا فورس كدير هذوك لي زيفور انترن كيداروا في هاد البلاصه. الا جينا نقسموا ديك لا ستركتور من ديك البلاصه فين محطوطه لا فورس، كدار تما واحد لي زيفور انترن. الا جينا نمثلوهم باش نحسبوهم كنمثلوهم بحال هكا. كاين واحد هذيك ان كنسميوها لا نورمال، تي كنسميوها ليفور ترونشون، و ام المومون. كنحسبوهم ان و تي ليفور نورمال و ترونشون كنحسبوهم كوم دي فورس. كاينين دي فورس كيمشيو بحال هكاك و دي فورس كيمشيو في الجهه الاخرى في البلاصه فين كنقسموا لا ستركتور. الا بغينا نكالكوليو لي زيفور انترن كنبداو بعدا كنحسبوا لي فورس كيف ما قرينا في الدرس الاول. كنحسبوا ابري لي رياكسيون دابوي، هذا الدرس الثاني درناه في الدرس الثاني. ومن بعد كنديفيزيو لا ستركتور بدي زون. هادوك دي زون كيمشيو على حسب واحد لي فرونتيير. هادوك لي فرونتيير شنو هما لي زابوي، لي شارج كونسونطري، والبدايه والنهايه ديال كل شارج ريبارتي. حنا نفهموا هاد لي فرونتيير نفهموهم بواحد المثال. نشرح لكم بعدا كيفاش غيمشي الكور اليوم. ليكزامبل الاول غادي نشوفوا به لي فرونتيير كيفاش كيتقسموا. التمرين الثاني هو اللي عطيته لكم ديك المره، غادي نخرجوه ونطراسيو فيه الدياغرام. ولو بلوز امبورطون هو التمرين الاخراني اللي هو المدخل ديالنا البي ا او ال، هو المدخل ديالنا البيطون ارمي. بالنسبه لهذا التمرين، هذا المثال غادي نفهموا به لي فرونتيير كيفاش كنقسموا لا ستركتور باش نكالكوليو لي زيفور انترن. عندنا حنا واحد المثال ديال هاد لا ستركتور عليها دو فورس، وحده ريبارتي وحده كونسونطري. حنا قلنا لي فرونتيير عندنا لابوي، عندنا البدايه والنهايه ديال شاك فورس ديال لا فورس ريبارتي، وعندنا لا فورس كونسونطري و لابوي. حنا كنقسموهم دي زون. دابا الزون الاولى باديه من لابوي حتى الاخر ديال لا فورس، ولكن حنا ما كنقسموهاش في الاخر ديال لا فورس، كنقسموها من واحد البلاصه في هذاك لا زون، ولا ديستونس ديالها ما كنعرفوهاش. كنديروا مثال بحال هكا، كنقسموها وراها قبل منها واحد شويه. الا جينا نمثلوها باش نحسبوا بها، كنديروا لا زون عندنا حنا اكس من 0 2. ديك 0 2 هي لا ديستونس من 0 متر حتى ل 2. كنحطوها، ولكن ديك ما بقاتش عندنا 2، ولات عندنا واحد اكس. وفاش كنبغيو نحسبوا سميتو كنحطوا نورمال ترونشون مومون، وكنرجعوها كوم واحد الفورس كونسونطري، وكنحسبوها عادي كما كنا كنحسبوا. الثانيه كنرجعوا شويه على لا فورس كونسونطري، ولكن ما كنديروش غير ديك لا زون بوحدها. الثانيه كنديروا من الاول حتى فين وصلنا. دونك هي اكس هنا من 2 ل 4، من فين حبسنا اللي قبل منها حتى ل 4. 2 زائد 2 متر، 2 متر زائد 2 متر 4. وكنحطوا ستركتور ديالنا كامله حتى لديك النقطه، وديك لا ديستونس كامله ايغالا اكس، وكنرجعوها
فورس كونسونطري وكنحسبوا عليها. لا زون الثالثه حتى هي نفسها. دابا درنا الاولى لي فرونتيير فيهم شارج ريبارتي، الثانيه فيها شارج كونسونطري، والثالثه فيها ابوي. دونك كنمشيو حتى لحدا لابوي، كنرجعوا واحد شويه وكنحطوا الخط ديالنا كنقسموها من تما، وتما كنحسبوا عاوتاني لا نورمال لي فور ترونشون والمومون، و اكس من النقطه الاخرى في الزول اللي قبل منها اللي هي 4 متر حتى فين وصلات، حتى لفين كان لا فرونتيير اللي رجعنا قبل منها حتى لابوي الاخر. دونك 2 زائد 2 زائد 1 5 متر. حنا هذا هو المثال ديالنا اللي كنت خليته لكم في الفيديو باش تخرجوه. انا زدت عليها واحد لا ديستانس في الاخر بين الشارج ريبارتي ولابوي ديال 1 متر باش نفهموا منها واحد الحاجه. دونك هنا الا بغينا اول حاجه كنبداو بها قلنا كنخرجوا لي رياكسيون دابوي. حنا لي فورس عندنا نحسبوا لي رياكسيون دابوي. دونك الا بغينا نخرجوا لي رياكسيون دابوي كنرجعوا لي شارج ريبارتي كوم شارج كونسونطري. الاولى عندنا تريونغل غادي تقسم، غتولي لا شارج كونسونطري ايغال 3 في لا لونغور على 2، هي 3 في 2 متر على 2، وغتولي بالكيلو نيوتن. انا لي زونيتير خصكم تحداو معاهم. ولا ديستانس هي لا لونغور في 2 على 3، والجهه الاخرى هي لا ديستانس على 3 1 متر. ولا شارج كونسونطري غتبقى هي هذيك 1 متر 2 متر تبقى في بلاصه، ولا شارج ريبارتي ديال الريكتانغل كتولي شارج كونسونطري وكتجي في النص. وشحال كتساوي؟ هي 4 في 3، هي لا لونغور فوا هذيك لا شارج، وفي النص 3 على 2 3 على 2. دونك ستركتور ولات عندنا بحال هكا. واحد الحاجه اللي كنا شفناها هي البرانسيب فوندامونتال ديال ستاتيك، هي سيغما دي فورس ايغال 0 و سيغما دي مومون ايغال 0. هادي باش كنحسبوا في ليردام كنحسبوا بهذا البرانسيب فوندامونتال ديال لا ستاتيك بي اف اس كنرمزوا ليه، كنا شفناه في الفيديو اللي قبل. دونك بهادي سيغما ديال اف اكس ايغال 0. الا كانت سيغما ديال اف اكس ايغال 0 حنا عندنا فورس وحده اللي غادا مع اكس هي بي اكس. دونك بي اكس ايغال 0. ثاني حاجه هي سيغما دو اف ايغريك ايغال 0. هنا باش ما ديما ما تلفوش تبقاو غاديين من اليسار غاديين حتى اليمين. عندنا لا فورس الاولى ا ايغريك، الثانيه 3 كيلو نيوتن ولكن نيجاتيف حيت هابطه لتحت، الثالثه 2 12 بي ايغريك. نحطوهم نديرو ايغال 0. هنا الا جينا نجمعوها هي ا ايغريك زائد بي ايغريك ايغال 17. الثالثه كنمشيو لابوي فين كاينين بزاف لي فورس وكنحسبوا عليه المومون. دونك لي مومون دو فورس بارابور النقطه بي ايغال 0. هنا كنخرجوهم عاوتاني ا ايغريك في هذيك المسافه كامله وكان نيجاتيف على حساب الدوره اللي وريتكم في الكور اللي فات. 3 المسافه كامله من 3 حتى لبي، 2 حتى هي، و12 حتى هي. هنا الا جينا نبسطوها نسامبليفيوها غتخرج لنا ا ايغريك ايغال 7.2 كيلو نيوتن. الا جينا نعاودو 7.2 في ليكواسيون اللي قبل منها غتخرج لنا بي ايغريك ايغال 9.77 كيلو نيوتن. دونك هنا خرجنا بي اكس ايغال 0 و بي ايغريك 9.77 و ا ايغريك اللي هي 7.2 كيلو نيوتن. كنعاودوها
في لا ستركتور ديالنا. حنا لا زون الاولى قلنا كنقسموها من قبل الكماله ديال لا شارج ريبارتي. دونك لا بروميير زون من 0 ل 2، ولكن هنا هادي شارج ريبارتي فواحد الفورم تريونغولار. دونك ماشي بحال ريكتونغولار، هذا في كل نقطه تقريبا بحال. هنا هذيك كتولي عندنا واحد الخط مضروب من تما كتصغر بحال كيصغر عندنا التريونغل. هذاك الشيء علاش درنا 3 اكس على 2 كيلو نيوتن باغ متر. نفهموها مزيان. الا جينا نحيدو داك الخط ونديرو واحد الخط ديالنا اللي كنخدموا عليه هنا في هاد التريونغل الجديد. الا بغينا نحسبوه نرجعوا واحد الحاجه في الرياضيات، نسميوه حنا دلتا، نحطو تريونغل ونحطو 3 هي لا شارج اللي عندنا تما 3 كيلو نيوتن باغ متر، نحطوها نقسموها غير 3، ودلتا ديالنا اللي باغي نحسبو. حنا عندنا داك الطول كامل هو 2، وداك الطول الجديد اللي كنحسبوا عليه هو اكس. هنا في الرياضيات عندنا دلتا على 3 كتساوي اكس على 2، كتعطينا دلتا. الا جينا نطلعو 3 الفوق كتولي دلتا كتساوي 3 اكس على 2. هذه هي لا بروميير زون. غادي نرجعو هذيك لا شارج كونسونطري، غادي تولي 3 اكس على 2 في لا لونغور. لا لونغور هي اكس ونقسمو كلشي على 2. هادشي شفناه كيفاش كنرجعو لا شارج ريبارتي سو فورم دان تريونغل لا شارج كونسونطري، وكدوز من هذيك لا لونغور في 2 على 3، والجهه الاخرى كنحطو فيها لا لونغور على 3، والفوق كتولي 3 اكس كاري على 4. 3 اكس على 2 في اكس لو تو سور 2، وكنحطو النورمال والترونشون والمومون وكنحسبوا عليه دابري لو برينسيپ فوندامونتال ديال لا ستاتيك. سيغما دو اف اكس ايكال 0. اش عندنا في اف اكس؟ اش عندنا بارابور اكس؟ لا فورس اللي عندنا بارابور اكس كاينه وحده هي لا نورمال، هي ان، هي دونك ان ايكال 0. بالنسبه لايغريك عاوتاني كما قلت لكم من اليسر اليمين هي 7.2 ناقص 3 اكس او كاري على 4 بلس تي. دونك تي ايكال 3 اكس كاري على 4 ناقص 7.2. دابا المومون نديرو سيغما دو مومون بارابور بي ايكال 0. بعدا واحد القضيه، هادشي ما يخلعكمش، راه ساهل بسيط، تبعوا معايا ان شاء الله غادي تفهم. سيغما ديال المومون ايكال 0 هي 7.2 موان 7.2 في اكس هذيك لا لونغور زائد 3 اكس او كاري على 4 في اكس اس 3 زائد المومون. غير دوك لا فورس كنضربوهم في لا ديستونس، لا فورس فوا لا ديستونس. المومون هو لا فورس فوا لا ديستونس، وبعض المرات كيكون بوزيتيف بعض المرات كيكون نيجاتيف على حساب ديك الدوره ديال الفولون كما وريتكم في الدرس اللي فات. وداك بلس المومون هو داك السهم اللي داير بالاحمر، غير ما كتبتوش حداه. دونك هنا ام ايكالا ناقص 3 اكس اس 3 على 4 بلس 7.2 اكس. وهنا الا جيتو تلاحظوا الا درتو الديريفي ناقص الديريفي ديال المومون كيعطيك تي. الا خرجت لكم تي من غير ناقص الديريفي ديال المومون بارابور اكس راه كاينه شي حاجه عندكم تما خطا. بالنسبه لي زون الاخرين
انا غادي نوريهم لكم، ولكن ما غاديش نديروهم، غادي نعطيكم غير الريزولطا ديالهم، حتى الا درناهم غادي يطول الكور بزاف، وهادشي ما بغيناش. حنا بغينا ندوزو للتمرين الثاني غادي نفهمو فيه اكثر. هنا غادي نوريكم الريزولطا وغادي نطراسيو الدياغرام. بالنسبه لا دوزيام زون، لا فورس الثانيه كونسونطري، كنرجعو حدا قبل منها شي شويه من 2 ل 3 وكنطراسيوها بحال هكا. يمكن لكم ديروا بوز وتقيدوا هادشي، ولا تتساليو وترجعوا ليه وتخرجوا على خاطركم. وكنحسبوا هنا هذه لا دوزيام زون، تروازيام زون وكاتريام زون هنا فين كنقطعوهم، وهما كيفاش كيتطراساو وكيفاش كيتحسبوا، كيفاش خاصهم يتحسبوا. سانكيام زون هي هذه. وبالنسبه فاش كتخرجوهم كاملين كديرهم في واحد الطابلو. الاول كديروا فيه نورمال لي ريزولطا لي زيكواسيون اللي خرجوا لكم، الثاني ترونشون، والثالث المومون. هنا كديروا بروميير زون ودوزيام زون تروازيام كاتريام سانكيام زون. بالنسبه لان حنا خرج لنا بعدا في كل شيء زيرو، باش نوريكم الريزولطا. والترونشون هذا هو الريزولطا اللي خرج لينا، والمومون هذا هو الريزولطا اللي خرج لينا. وبالنسبه لي زون الاخرين هادو هما لي ريزولطا اللي خرجوا لينا. لا جيتو تلاحظوا هنا راه فين ما دير ناقص الديريفا ديال المومون كيخرج لينا ترونشون. فاش كيخرج لكم هادشي كتجيو كتحطوه في واحد الطابلو. مثلا هذه الزون الاولى كديروا ليكواسيون اللي خرجت لكم. حنا عندنا الزون الاولى من 0 ل 2، دونك هذيك تي كتعاودوا في الاولى اكس بزيرو، والثانيه كتعاودوا اكس بجوج، وكتحطوا الريزولطا ديالها. وبالنسبه للمومو حتى هي كتحطوا خرج لكم الريزولطا الزون الاولى من 0 ل 2، وكتحطوا الريزولطا اللي خرج لكم. هنا كديروهم في لي زون كاملين، الزون الثانيه من 2 ل 3، الزون الثالثه من 3 ل 5، 5 ل 8، 8 ل 9 بالنسبه لهم كاملين. ولكن هنا الا جيتو تلاحظوا في لا زون 4 كانت غادا طونجونت ترونشون كان غادي نيجاتيف. فاش وصل لا زون 4 زون داز من ناقص 2.2 طلع ل 9.8. دونك داز من واحد النقطه لي نيجاتيف بحال قلتي جاي من ناقص 2 ناقص 1 0 1 2 3 حتى ل 9.8. دونك داز على واحد النقطه اللي هي 0. هذه فاش كتكون تي ايكالا 0 راه تما فين كيكون المومون كبير. لو مومون ماكسيموم كيكون فاش كيكون تي ايكالا 0. دونك اش كنديروا؟ كنرجعوا ليكواسيون اللي كانت عندنا فيها في هاد لا زون اللي هي تي ايكالا 4 اكس ناقص 22، وكنحسبوا اكس. كتخرج لنا اكس ايكالا 22 على 4 هي اكس ايكالا 5.5، وكنعاودوا هاد اكس ل 5.5 في لا ميم زون في لو مومون كيخرج لينا لو مومون هنا ماكسيموم ايكالا هي ام 5.5. كنعاودوا ديك ليكواسيون ديالو ناقص 2 اكس وكاري زائد 22.2 اكس ناقص 40 كنعاودوها ب 5.5 كتخرج لينا هنا 21.6. هنا لو مومون فاش كيوصل للماكس ديالو. هنا غادي نطراسي كيفاش كنطراسيو الدياغرام. حنا عندنا لي زون قسمناهم من 0 ل 2، من 2 ل 3، من 3 ل 5، من 5 ل 8، من 8 ل 9. كنحطوهم وكنحطو هذوك النقاط اللي خرجوا لينا. مثلا تي دو 0 شحال خرجات؟ ناقص 7.2. تي دو 2 تي دو 3 وحنا غادي. انا كنت باغي ندير لكم واحد الدرس بكل فونكسيون تعرفوها شنو هي، واش اون دغوات واش هادي ان شاء الله. نحاول نديرها، ندير هاد الكور هذا ونحطو لكم. مي هنا غادي تفهموا كيفاش تقريبا كيفاش كدير. هادي ناقص 7.2 حتى ناقص 4.2
الثانيه كتبقى غادا تي دو 2 حتى تي دو 3 كتبقى غادا في ناقص 4.2. من بعد كتطلع ناقص 2.2. هادشي هو اللي حسبنا. من بعد كتمشي وهنا قلنا باللي كدوز على الصفر. كدوز على الصفر فين؟ في النقطة 5.5. وكتمشي هنا الترونشون كنديرو النيجاتيف لتحت والبوزيتيف لفوق. بالنسبة للمومون كنديرو البوزيتيف لتحت. حنا قلنا المومون غادي يكون ماكسيموم في النقطة 5.5. تما فين كاين المومون ماكسيموم إيكالا 21.6. وكنسميوه حنا تما لا سيكسيون لا بلو ديفافورابل. هنا علاش كنعتمدو باش كنحسبو لي ستركتور ديالنا في البي ا او ال بهاد لي سيكسيون. هنا فين كيكون لو مومون ماكس. بالنسبه لهذا هو اهم تمرين اللي خصكم تحلوا عقلكم فيه مزيان. هو ساهل، راه بسيط، راه ماشي. عندنا واحد لا ستركتور لا شارج ديالها كيو، ما معروفاش كيو، غنسميوها غير كيو باش اي شارج حطينا فيها نقدروا نحسبوا بها. ولا لونغور ديالها هي ال. اول حاجه كنديرو كما ديما كنرجعوها واحد لا شارج لي كونسونطري وكنحسبوا لي رياكسيون دابوي ا ايغريك بي ايغريك بي اكس. تسمى عندنا ابوي سامبل و ابوي دوبل. ابوي دوبل فيه دو فورس و ابوي سامبل فيه وحده. دونك d'après le principe fondamental de la statique fx égale à 0. عندنا تما فورس وحده اللي في fx هي bx. دونك bx هي خرجناها، بقى لنا by. دونك bx خرجناها، باقي لنا by و ay. حنا نشوفو بارابور ا fy اش غادي يخرج لينا. ay ناقص q L la charge concentrée QL plus BY. تسمى QL ضربنا لا شارج فوا لا لونغور وقسمنا لا لونغور تما في لا ديستونس، قسمنا لا لونغور على جوج في الاولى لا لونغور على جوج في الثانيه. بالنسبه للمومون ايكالا زيرو، نفس العمليه كي ديما كتحسب ناقص ال لا لونغور كامله ال على جوج بلس ال على جوج ال في ا ايغريك بلس كيو ال فوا ال على جوج كيو ال. بقات لا ديستونس الثانيه هي ال على جوج. هذه كتعطينا باللي ا ايغريك ايغالا كيو ال على جوج. الا جينا نعوضوها في الاولى غتخرج لنا باللي بي ايغريك حتى هي كيو ال على جوج. هذه بالنسبه للرياكسيون دابوي. دابا نحسبوا لي زيفور انترن. غنقسموا كما ديما، غادي نقسموا دابا. عندنا حنا شارج ريبارتي غادا ما بين دو زابوي، ما بين دو زابوي كاينه شارج وحده ريبارتي. غنقسموها تما، غنحطوا لي زيفور انترن نورمال ترونشون والمومون ونرجعوها. وهذيك لا ديستونس هي اكس ونرجعوها. هذيك لا شارج ريبارتي نرجعوها شارج كونسونطري هي Q fois X والديستونس هي X على جوج X على جوج. هنا غادي نحسبوها عاوتاني كما ديما سيغما دي فورس في X إيكالا زيرو. اش عندنا هنا؟ عندنا فورس وحدة اللي هي N إيكالا زيرو. سيغما دو اف إيكغيك إيكالا زيرو هي QL على جوج موان QX بلس T إيكالا زيرو. دونك تي خرجت لينا هي كيو اكس موان كيو ال على جوج. المومون موان كيو ال فوا اكس على جوج هي نورمالمون هي كيو ال على جوج فوا اكس ديك اكس كامله بلس كيو اكس فوا اكس على جوج. لي ديستونس غير لي ديستونس هادو لي ديستونس فوا لا فورس.
هنا غادي يخرج لينا لو مومون موان كيو اكس او كاري على جوج بلس كيو ال اكس على جوج. هنا الا درتي ليه ناقص الديريفي غادي يخرج لك طرونشون. دونك هنا فين كيكون تي ماكس تي ماكسيموم فاش كيكون طرونشون ماكسيموم هي فاش كتكون كيو اكس موان كيو ال على جوج ماكس، هي فاش كتكون ليكواسيون ديالو اللي هي هادي ماكسيموم ماكسيموم. دونك تي ماكس حنا عندنا اكس، حنا جينا نشوفوها بلي زون اكس غادا من زيرو الاخر ديال لا زون هي ال من زيرو ل ال. دونك الا بغات تكون هادي ماكسيموم خصها تكون اكس ماكسيموم، حيت لا شارج اللي عندنا هذيك لا شارج ما كتبدلش ولكن اكس بوحدها اللي كتبدل. دونك اكس خصها تكون ماكسيموم، اكس دونك خصها تكون ايكالا ال. الا درنا اكس ايكالا ال غتخرج لنا تي ماكس ايكالا كيو ال على جوج. غادي نشوفو حنا لو مومون امتى ماكسيموم. مومون قلنا فاش يكون ماكس خاص تي تكون ايكالا زيرو بحال ديك اللي شفنا 5.5. دونك لو مومون ماكس حنشوفو حنا لو مومون ليكواسيون ديالو هي موان كيو اكس كاري على جوج. ليكواسيون اللي خرجنا دابا موان كيو اكس كاري على جوج بلس كيو ال اكس على جوج. هنا طرونشون ايكالا زيرو يعني كيو اكس موان كيو ال على جوج ايكالا زيرو. الا جينا نبسطوها ونخرجو اكس غتخرج لنا اكس ايكالا نديوها كيو ال على جوج الجهه الاخرى ونهبطو كيو الاخرى غتخرج لنا اكس ايكالا ال على جوج. دونك ام ماكس الا جينا نعاودو ديك ال على جوج في ليكواسيون ديال لو مومون غتخرج لينا موان كيو ال كاري على 8 بلس كيو ال كاري على 4. الا جينا نجمعوها غتخرج لينا ام ماكس ايكالا كيو ال كاري على 8. نشوفو الستركتور ديالنا. في الاول كانت بحال هكا، خرجنا بي اكس و بي ايغريك و ا ايغريك اللي هما لي رياكسيون دابوي، خرجناهم ولاو عندنا. الثانيه خرجنا طرونشون في الماكس ديالو هو كيو ال على جوج، وخرجنا لو مومون ماكسيموم ولا في كتكون لا سيكسيون لا بلو ديفافورابل اي ماكس ايغالا كيو ال كاري سور 8. الا بغينا نطراسيو هنا الطرونشون نطراسيو كيطراسا لينا بحال هكا. الا جينا نطراسيو كيطراسا لينا بحال هكا. والطرونشون في البي ا او ال كنرمزو ليه بفي ماشي تي بفي. نقدروا نرمزو ليه ولكن الاغلبيه كيرمزو ليه بفي. ولو مومون كيكون بحال هكا وفي الماكس ديالو في هذيك النقطه تما كيو ال كاري سور 8. هنا هو المومون. وهنا خرجنا الاولى في الفورمولير دي بوتر اللي كنحتاجوه في البي ا او ال. الاولى اول حاجه، والثانيه والثالثه والرابعه وكاينين بزاف هما تقدروا دابا راسكم توليو تخرجوهم تعرفوا كيفاش توصلوا للريزولطا اللي وصل لينا. هذيك الاولى نشوفوها ار ا هي الرياكسيون هي اللي خرجنا حنا، هي بي ايغريك و ا ايغريك خرجوا لينا متساويين هما دايرين ار ا ايغال كيو ال سور 2 شارج يونيفورممون ريبارتي كاتبين تحت وكاتبين ار بي ايغال ار ا وتما في بي كيو ال سور 2 بحال اللي خرجت لينا هنايا. وفي الثالثه لو مومون ماكسيموم ونفس ليكواسيون اللي خرجت لينا تما لو ماكس ولو مومون خرج ليهم كيو ال كاري سور 8. بالنسبه لهذا الفورمولير كاين هو سور انترنت. كتبوا سوفيا كتبوا فورمولير دي بوتر في جوجل راه غادي يخرج لكم. لا فورماسيون ديال ار دي ام اسونسيال هذه هي الفيديو الاخر ديالها. كنت درت واحد لا فورماسيون في لاشين ديال لارشيكاد، ودابا كنوجد واحد لا فورماسيون في لوتوكاد، واحد لا فورماسيون في الاكسل، حتى ان شاء الله السيمانه الجايه غادي ندخلوا في البي ا او ال وغادي نوليو نخدموا في لوتوكاد
وغادي نوليو بعض المرات نكالكوليو في الاكسل حتى هو، غنكالكوليو نديرو الكالكول مانويل، نتعلمو كيفاش نكالكوليو حنا، ونتعلمو كيفاش نكالكوليو في الاكسل على حساب واحد لي فيشي، وكيفاش تقدر حتى تبارامتري وتفهم الاكسل، ماشي غير تخدم فيه هكاك. وان شاء الله الفيديو الجايه ان شاء الله الجمعه الجايه غادي نبوستيها، غادي ندخلوا بها البي ا ال، غادي نتعلموا نعرفوا بعدا اشنا هما لي كومبينيزون دي شارج، اشنا هما لي شارج، وكيفاش نحسبوا لي شارج بروبر و لا ديسونت دو شارج.